نكملو منا تصويره ومن بعد نروحو من هنا. صلوا على رسول الله. ونجو منا ثاني ها داخل. المهم خاوتي واش نصور لكم واش نخلي لكم c'est bon. المهم واش نقول لكم خاوتي العزاز، صلوا على رسول الله وتهلاو في روحتكم، نحبكم في الله. صورت لكم الحاجة اللي نقدر عليها، وصاحبي راه مقلق شوية باش ما نديرونجيش. واش نقول لكم، صلوا على رسول.